أضرع لك في شهرك هذا، اجعل لي طاعتك ملاذا. أضرع لك في شهرك هذا، اجعل لي طاعتك ملاذا. الذنب تعاظم فامنحني بعفوك أمنا ومعاذا، ومعاذا ربه وأسبغ غفرانك. رباه ضرعنا ودعونا وسألنا وامددنا من عندك عونا لنصد ونسحق من خانك. يا نورا غمر الأكوان، حبا ورضا وأمانا، وتجلت رحمتك علينا برسول للنور هدانا، تكريما منك فسبحانك.